حنايا مجموعة السائقين خدامين في المدرسة ديال مجموعة مدارس الجيل الثالث، عبد الربي عبد اللطيف ياسين الغزواني والاخ عبد النور هنايا. مؤخرا بدينا كنتعرضوا لشي تعسفات هنايا مع هذه المؤسسة هذه بسبب ما بغيناش نقوموا واحد العمل اللي هو غير قانوني. هذا العمل طلبوا منا هاد الناس هادو باش نغامروا بالدراري ديال المدرسة نديوهم تطوان بدون ترخيص بدون حتى شي وثيقة من غير وثيقة ديال وزارة التربية الوطنية فقط. هما الوزارة اللي كتخص النقل ما كايناش. ملي رفضنا نمشيو لتطوان جاونا عون قضائي قلنا ما حضر السماع هنا شاف حالهم. من بعد هيداك جابونا انذار، من مورا هيداك طردونا ولادنا قالوا لنا حنا ولادكم غتوقفوهم يا اما تخلصوا عليهم يا اما تديو ولادكم. ملي جينا نديو ولادنا طلبنا شي المغادره كنجبروا كيجمعونا الحساب من الاول د العام اللي جاتو 4 ملايين ونص، اللي جاتو 3 ملايين، اللي جاتو 2 ملايين. ولادنا كانوا كيقراو مجانا بحال الدراري ديال الاطر اللي هنا كاملين اللي كيقراو هنايا ولادهم كاملين كيقراو مجانا. هاد الخدمه هادي عامله مؤسسه الاطر ديالها، سمعتيني؟ وعملوا في حقنا هاد القضيه هادي. دابا ولادنا مراتين نفسانيه كتصنود مع البنت كتصنود باللي كتبقى ناقصي المعلمه ديالي فلانه ولا خصني المعلمه ديالي فلانه، كيبكيو بحال ديالهم غلو خديناهم مدارس دي اخرين ما قيمه مستوعبين شي هادشي اللي وقع فجاه. كيبان هادي النيه مبيته، بنادم كان كيشارجي علينا من قبل، فهمتيني؟ ودابا جاتو فرصه فين غادي ينتقم من راسو ولا ينتقم شي واحد اخر. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كيبان نيه مبيته. لقاش الاطر اللي دازو من هنا كاملين كتقول لهم راه غير قانوني تخرج من المجال الحضاري، خصك تجيب ترخيص من وزاره النقل. كيمشي كيسقسي على راسو كيجي كيخاف. المديرين اللي دازو هنايا عندهم اسم ديالهم كبير في التعليم في طنجه، كيخاف على السمعه ديال الاسم ديالو. دابا مؤخرا بداو كيجيبوا الدراري صغارين كيسيروا هذه المؤسسه هذه، اسم ديالو عنده زايد ناقص يتحرق ولا ما يتحرقش. والغريب في الامر ملي كيجيو يطلبوا منا نمشي لتطوان ماشي كيقول لك شكون اللي يمشي معايا لتطوان، شكون اللي غادي يغامر معنا بحال حنا هازين الحشيش ولا هازين شي حاجه كيقول لك شكون غادي يغامر معنا. طلبنا من هاد المسؤولين هنايا على اساس انهم يجيبوا لنا واحد الترخيص من وزاره التجهيز والنقل، لان حنايا خارج طنجه خارج المجال الحضاري، خصنا ضروري الترخيص ديال التجهيز والنقل. والترخيص اللي عندهم هما عندهم ترخيص ديال التلامذ انني نهز التلميذ من الدار للمؤسسه، هذا هو الترخيص اللي كاين. عندهم الترخيص ديال النيابه، هذا كيبقى اشعار على اساس انهم خارجين برا طنجه. اللي ما عملناش هذا العمل هذا، ما قمناش بهذا العمل هذا الغير القانوني. جابوا لنا عون قضائي، جلس معنا العون القضائي، توصلوا على اساس انهم هما اللي خطا ماشي حنايا، باش ينتقموا منا. طلبونا باش اما نخلصوا على ولادنا واما نديوهم. حنا العمل ما توقفناش من العمل لان ما غيقدروش يوقفونا من العمل، لان الحق عندنا حنايا. هما وقفوا ولادنا لان ولادنا هما اللي ما كيخلصوش، اما حنايا ما غيقدروش يوقفونا لان حنايا ما امتنعناش على شي عمل اللي من الاختصاص ديالنا. حنا العمل الاختصاص ديالنا واللي حنا مسؤولين عليه راه كنعملوه على كامل. ما كيعرفوش القيمه ديال المسؤوليه. كون كانوا كيعرفوا القيمه ديال المسؤوليه راه ما يخرجش برا المدينه، لان لا قدر الله وقعت حادثه الا وقفوا جندر راه المركبه كتمشي 10 ايام للمحجز والبرمي ديالو كيتحجز شهر، ولا قدر الله وقعت شي حادثه راه كيتحمل كافه المسؤوليه، لان لاسورانس ما كيتحملش المسؤوليه ديالو خارج المدينه، كيكون بحال الا خارج بلا اوراق. هاد الناس كيقول لك يخرج، حنا نتحملوا المسؤوليه. باش غادي تحمل المسؤوليه الا تحملها غير لفظيا، راه نهار اللي وقع شي حادثه لا قدر الله راه ما غيعقلش عليك، لان ما عندك حتى شي وثيقه كتثبت ان هذا السيد هذا. وحتى في حاله ما الا التزم هو وقال لك انا غنلتزم لك باش تمشي، لا قدر الله الا وقعت شي حاجه ما نكون لا انا لا هو، كل شيء غادي يمشي للحبس وكل شيء غيكون مسؤول ديك الساعه. البنت ديالي اصلا دابا باقي ما التحقش بالمدرسه، باقا ما التحقتش بالقسم ديالها، ويوميا كتسالني فوقاش غنمشي لها المدرسه اللي غديني ليله. هاد الناس هادو تعسفونا على الشعور ديال الابناء ديالنا بشكل غير قانوني،
وان يعني واعتبارا لمخالفه القوانين والعرف الدولي، هاد الناس بغاو يحرمونا ولادنا من واحد الحق اللي في الفتره اللي ولادنا مقبلين على ابواب امتحانات وفروض يعني داخل المؤسسه. يعني باش نقول لك هاد المواقف اللي نزلنا فيها ولادنا يعني اش نقول لك مواقف يعني ما نقدرش نوصفها لك من الناحيه النفسيه ديال ولادنا وديال الاسره ديالنا. كنطلبوا يعني الراي العام والجميع الحقوقيين اللي يساندونا في هذا الموقف ديالنا، باعتبارنا احنا مظلومين ويمارس علينا الضغط من كل جانب. العلم ديالكم انه باقي ما تخلصناش، يعني حتى هذه الفتره هذه باقي ما دينا الاجره ديالنا. هاد الناس هادو يعني حاولوا انهم يسيطروا علينا بشتى الوسائل. سلكنا الطريق ديال الطريق القانوني ومشينا تفتيشيات الشغل، وتفتيشيات الشغل يعني استدعيناهم باش يحضروا معنا، باش يحدوا معنا المهام، يحدوا معنا ساعات الخدمه، ويحدوا معنا بزاف ديال الاشياء، وامتنعوا انهم يجيو. وحنا غنتبعوا المسطره القانونيه ديالنا، وكنتمنى انه الناس اللي تعاطفت معنا انها تأيدنا في هذا المطلب هذا.